هناك تحضيرات خاصة ينبغي مراعاتها في فصل الشتاء والأجواء الباردة. تحضيرات ما قبل موسم الشتاء: تأكد من استعمال السوائل المناسبة لدرجة الحرارة الخارجية، ويشمل ذلك زيت المحرك، سائل تبريد المحرك، سائل الغسيل. اطلب فحص البطارية. قم بتركيب إطارات الثلج والجنازير الخاصة بالإطارات الخلفية. تحضيرات ما قبل القيادة أثناء الأجواء الثلجية: أضف الماء الدافئ على المناطق المتجمدة لفك الجليد، وامسح الماء مباشرة. أزح الثلج المتراكم على فتحات الهواء، المصابيح الخارجية، سقف السيارة، والإطارات والفرامل. ولا تنسى إزاحة الثلج عن حذائك قبل دخول السيارة. تحضيرات قيادة السيارة أثناء الأجواء الثلجية: اضغط على دواسة الوقود بشكل بطيء، وحافظ على سرعة منخفضة. حافظ على مسافة آمنة بينك وبين السيارة التي أمامك. عند إيقاف السيارة لا ترفع فرامل الانتظار، لأنها من الممكن أن تتجمد ويصعب فكها. في حال الحاجة إلى تثبيت السيارة، قم بتثبيت الإطارات باستخدام سنادات.